या क़ाइम ज़माना और फरमान मासूम है कि बलाओं में, बीमारियों में इस दुआ को कसरत से पढ़ा करो, तकरीबन हर नमाज के बाद सब मिलते। البلاء وبرها الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وزاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وإليك المؤول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمه البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد يا محمد يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيا وانصراني فإنكما ناصرا. يا مولانا يا صاحب الزمان يا مولانا يا صاحب الغوث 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 أدركني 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 الساعة الساعة الساعة
العجل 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 يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد